يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. كل هذه السنين يا صاحبي وكأننا هنا عن طريق الخطر ننتظر حتى تفرغ الشوارع لنقود مركبات غير مرخصة ونواجه جنود المعابر بالضحكة الصفراء والنقود. نحلم بأماكن ولو وجدت نحن لا ننفع لها يا صاحبي، مضطرين أن نخالط التماثيل، أن نبادلهم حديثهم، أن نندس وسطهم بأطراف مجمدة ننظر ولا نرى، وبرؤوس منكسة في بيوتنا نعتذر عن ارتياد المحاجر لنجرب التكاثر سرا ونبكي سلالتنا المهددة. كل هذه السنين حتى ندرك على إعلان أننا لسنا تماثيل لنسقط مقطوعين على قواعدهم، ميتين برؤوس مفلطحة، بعيون معصورة كالنحار، بثقوب في عظامنا. كيف يا صاحبي كل هذه السنين وما زلنا لا نخرج سوى حشرجة؟ كيف يا صاحبي كل هذه السنين وما زلنا لا نخرج سوى حشرجة؟ سيبها تنزف سبع صفايح دم، لكل يوم اتكونت مجرة وكل ذرة اكسجين تشم. سيبها تقطع الوريدة، سيبها تقطر لآخر نقطة سم. سيبها شهور سيبها سنين ولسه الصراصير فعقابل ببان والدة كم. ابعد عنها المورفين، خلي كلابها تعوي تشم طرفة وريحة عفنها تمشي الخياشيم. كبرها منعها تصرخ عمره ما يمنع نار البراكين. خليها تتحرق من دود بيحلل عرضها، من شرقها لغربها، من دهن الساحة جسمها ومن يسال عفخدها، رماد يطهر فجرها. خليها تتحرق يا حبيبي. خلي الفرين تشوف وليمة تنهش عظم المانيكان، سبع تمن جيوش من الفرين تنزع تمضغ الخلايا تتف تفعص اي قيمة. غرغر دمها غابت اسمنت والقرود عكتفها، سرك باب ورجلها وفي كل ركن منها ورق يداري قهرها. خليها تتحرق اكتم انفاسها تتخنق،
اربط لسانها مفيش صرخة تتنط اكتم انفاسها تتخنق اربط لسانها مفيش صرخة تتنطق الحس عرق جروحها مهما صدى شهوتك ما تتكبت ما لسه الاباحة في جلد والابيح مستفرغ عند كاره اكره غاضب اغضب عري فرد والافراد حلفة ما تقلع بنتكلم عن الواقع ففي الواقع الجيوب هانت كل الدوافع الديابة هاجت ع كل الوقائع والمخارج والمداخل ففي الواقع ندمنا كل المواقع ابتذلنا كل المراجع خمس حروف من الحق النون كفاية تثبت لك قصدي ايه لما اقول ع نفسي مسجون البضائع مصل المؤدي تاجر وطوب الارض خاضع كل الجروش لفجع الكروش امنا بنظام البدل سخرنا لخدمة القروش موافقون ع كل بند من بنود من قانون الامن العام حتى لو شلنا ع كتفنا الخرى داء الخنزير عمره ما يتحاش ما تنفضهوش لو الامل في جنس البشر عشب مزروع فارضنا بور وحتى المباني يا ابني قايل للسقوط بضاعة متعلبة في قوالب وجوه كل قالب شنطة بتلمع وعود شايلها سيادة السياسي المخضرم عضهره سعره مكتوب فوالب خرسان مصبوب يا عم بالك خليك في حالك ابشر الظلام حالك ووالب موجات الراديو اخترقت الخطوط وقف الاغنية وقف الاغنية اربط حبل في سقف البيت واشنق دماغ بفراغ السواد مملية لو بنتكلم عن الواقع فايه فايدة الكلام لو العقل لسه حجر ايه فايدة كل الورق لو الحبر لسه حجر سقط الحجر عاش الحجر نهتف لحجر ونمجد نفس الحجر عشوائيتها وعشاشها في الضواحي بشحتينها مشوهينها وباللي حاكمينها في برج عاجي خليها تنطبق بلجانها ولوايحها ومجالسها ونظامها الضريبي عليها يتردم على انقاضها تتعدم خلي سمواتها السبعة فوقيها تنفجر كثير من الأغنياء أن السعادة في جمع المال يا للسخط المركب ويا للجهل المبين أتريدون أن أدلكم أين هي السعادة؟ كلام فارغ ما بي زي ما أنتم مش حاسين بحاجة واكلين وشبعانين أنا راجل مليان وفاء مليان إخلاص وتضحية وغلب أسري قاعد عاطل جعان مش لاقي لقمة وروني جزار يديني حتة لحمة يديني حتة عظم وياخد تمنها وفاء يومها تجري لكل حجر تقوله تحته يخبيك مش هيرضى بيك يومها تجري لكل نهر تقوله بين ضفافه يخبيك مش هيرضى بيك يومها تجري لكل بحر تقوله بين امواجه يخبيك مش هيرضى بيك يومها تجري لكل جبل تقوله بين كهوفه يخبيك مش هيرضى بيك خليها تضيق وتضيق الدوائر ولما تدي اكتر ارمي رحم كل عضرة خليها تتحرق تبكي دمعة كل طاغي دن السرد طهرة وانت مش بعيد انت برضو مشترك جمع الحطب وسط بكل اخ من نفس الصلب مفترق خيالي بريد اضربني في 100 مليون وطلقني في حواري العالم يمكن تتظبط مشبشع من اطفال محفور لها قبور من قبل ما تتولد هيحلفك بالدوائر
الدواير واللي ضرك واللي نافع ان الليل عليهم عمره ما يلي للي لما تولع الليل عليهم عمره ما يلي للي لما تولع كل لمبه في عمود الشوارع وايه الموانع لو السكوت اسمه جبن والفقر اسمه ضعف ايه الموانع لو كل الشارد اسمه ساذج والتمرد اسمه جنون ايه الموانع ما سموا الوهم واقع وقالوا اسكن فيه كيف ما يكون فاللي احتك ورجع في كتابهم اسمه موهوم واللي رسم صورة اوقع عالي وابن مجنون خليها تتحرق ورقهم بيهم يدفن ورقها يا مدارة ولسه يداري كل لون في عجزهم حابب تتكلم عن الواقع اتنفس ملي جرام من الواقع اعمل دماغ وهم تخطف عضوك من الواقع تقدر فوق تحوشتك هوا خطبتك هوا صحابك هوا وعقدك المؤقت هوا والوهم صاحبك حجر بيك ارتوى تنفس ما تعسهم بيغزينا غني غنيتين صور صورتين اكتب كلمتين والواقع بيضاجع مجاري المدينة اسمك ايه مش مهم عمرك كام مش مهم جنسك ايه مش مهم بس المهم ان مهما كلمة اتحكت في النسيج العظم انتشى بالسم مش مهم لو الكلام مش مريح يا سيدي الواقع اقبح ليست السعادة كائنا ماديا ليست لذة حيوانية ليست شهوة بهيمية جسمانية ليست السعادة في جمال النساء ليست السعادة في الملابس البراقة ليست السعادة في المآكل الشهية اي أيوة والله ده كلام حلو حلو قوي ده كلام فارغ ارسم لهم طريق السعادة